قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن بنت بكماء بتتجوز جواز إجباري من شاب وسيم قاسي متخلى عنها، فبتتكلم وتتخفى عشان تحاول تتخلص منه، بس هو بيصر انه يعرف هويتها الحقيقية. فيا ترى يعرف ولا لا؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. وعملت لكم قناة جديدة علشان ينزل عليها ملخصات الكاملة، فما تنسوش تشتركوا فيها حلوين، وهتلاقوا الرابط في اول تعليق. الجزء بيبدأ مع ساون اللي بيكون متضايق بعد ما جو كلمته وعملت انها شخص مبتز، وقرر انه يمسكه بنفسه ومش هيخلي حد يعتقله، وده بيرعب هونغ جو بشكل كبير، ومش عارفه هي اتكشفت ولا خدعته ولا ايه. وبتطلع وهي تعبانه كده، بس فجأة بتشوفه واقف وهو متضايق، وبتقرر في انها تمشي من غير ما يشوفها، بس بيروح لها وهي خايفه جدا وهو متضايق كده، وبيمسك ايدها وبياخدها يتخفى من الناس، فبيقرب عليها وهي خايفه ومش عارفه ايه اللي بيعمله، فبيعرفها في انها بتخبي حاجه عنه ولا لا، وانها تديله الفون، وبتعمل ده بالفعل وانها تجاوب عليه. فبيسألها ان امبارح اتعرضت لحادث ولا لا، وبتعرف بالتوقيت، وبيلاقي في ان كلام الشخص ده صح، وبيشوف الجروح اللي حصلت ليها، وبيتأكد من كل حاجة وانها متصابة، وبيزعق فيها بس بيكون عارف اللي حصل، وانها معرفتش تشوفه عشان كان متخفي، وعاوز يعرف اللي عمله الشخص ده، وانه هددها بالقتل ومش مصدق اللي حصل، وانها ازاي خبت ده عنه، وفي حد اذاها ولا لا. وبيقرر يعين لها حارس شخصي ويعالجها وبيمشي، وبتعرف انه معرفش هويتها، فبيروح يرن على جنغون لي الحارس الشخصي علشان يهتم بجو، وبيروح يكلم باركو بيعرفه في ان معرفش يوصل لهويته علشان ده منظم جدا ومعرفش يوصل له، بيقول في انه يعرف عنه حاجات كتيرة ومحدش يعرفها خالص، وعاوز يتحقق من اعضاء الحفلة اللي حضروا علشان هو كان موجود. فجو بتروح تسمع تسجيل المكالمة اللي حصلت والصوت اللي هي عملته، وبتسمع كلامه في ان اللي عايزاه، وبتشوفه في انه خايف، وبتتأكد من الجروح، وشايفه في ان اي حد يقرب من حاجة تخصه ده بيضايقه، وبتفتكر وقت التهديد وقت ما شافها، وعارفة انه حاليا بيدور عليها. ومن هنا هو بيجي عشان يطمن عليها، وبتكون خايفة جدا وعاوز مفتاح عربيتها، ولما بيجي ياخده في الشنطة بتمنعه وبتخليه مستغرب جدا، بس بتدوله في الآخر. فبيروح يشوف العربية واللي حصل فيها، وهي مش عارف هو بيعمل ايه بالظبط، بس بيلاقي علامات ضرب بالسكينة، وهي بتكون خايفة وبتروح له جري، وبتعرف ان متسجل اللي حصل، وبيحاول يشوف الكاميرا بس بتكون بتجري على طول، وبيروح يشوفه بيسأل عن اللي حصل وازاي عرفت تجيب العربية لهنا. فبتعرف ان اللي حصل هو ونش اللي خدها، وشافت في ان الشخص ده مش موجود فيها، وبتفرح في ان كاميرا العربية مش بتسجلها خالص، وبيلحقها لما بتكون هتتخبط، وبيقرر يشتري لها عربية جديدة، وعاوزة انها بلاش تشتغل بس بترفض علشان لازم تروح المحكمة علشان الترجمة اللي بتعملها، وبتكون عايز تفضل شغالة رغم ان سيم امه رفضت تعملها اصلا، وبتكون عارفة هو يقول ايه وانها بلاش تلفت الانتباه. فبيرن على بارك وبيكون عاوز منه يعرف اللي حصل في كاميرا المراقبة علشان هي اتمسحت ويتابع مسار العربية، فبيروح يتكلم مع عمو اللي بتعرف في اللي حصل، وانها مش حابه هيجو اصلا، وبيكون الجواز ده مصلحه علشان الصحيفه اللي ملك ولايه هيجو هي اللي اتسترت على فضايح ابوه، وبيعرف ان الشخص ده كان عارف حاجات محدش يعرفها خالص، فامه بتكون عايزاه يشتغل بشكل احسن، ويرد على الفون اللي بيجيله وعاوز منها استشارات بما انها خاصه بالنفسيه. فبنروح للمحكمه مع ترجمه هيجو للبنت دي اللي بيكون الشخص ده اعتدى عليها، وبتكون عايز تسمعه يتكلم، بس هي شايفاه في ان اللي بيقولوا عليه يفهمها على طول بما انه كان زوجها. فبنروح لبارك اللي بيكون شاف مسار العربية بس مفيش كاميرات شافتها بعد الدوران ده، وبيعرف عن العمل الجاي، وشايف ان مسألة تهديد زوجته، وبيفكر في انهم يكلموا الشرطة بس بيرفض عشان محدش عارف زوجته خالص ولا هو بيتكلم عنها خالص، وبيجيله رسائل من سيونغ بتعرفه ان المحاكمة خلصت، ودي الخاصة بيجو، وانها تاخدها وتروح البيت، بس بتلاقي في خناق بيحصل، وبتروح تساعد بين الست وزوجها ده، واما بتروح في شخص جديد بيظهر بيتابع الاحداث، وبيقرر يروح عند ونغ جوية في الحمام، ولما بتشوف ده بتخاف منه جدا، وبتفتكر الشخص اللي جالها امبارح في الحادث، وبتخاف منه بشكل كبير. فهنا الخناق بيتحل ومش بيلاقوا جو في الحمام، وسيونغ وجين بيتصدموا، وعلشان كده بتروح تدور عليها في كل مكان بتكون فيه ومش بتلاقيها، وبتكون خايف عليها جدا، وده وسط الاجتماع خاص بساون، واللي بيجوله رسالة بتعرفه في انها مش لاقيها خالص، وبتدور عليها في المحكمة ومش عارفة تلاقيها بعد دخول الحمام، بس بتلاقيها في الاخر وهي مع راجل، وبيتصدم وبيكون مش مركز مع كانغ اصلا. فهنا هجو بتكون مع الشاب ده واللي اسمه جيسان غوو، وبتأسف لها على اخفتها اصلا، ولما بتكون هترسل سو بتشوفه، والحاف انها بتكون عارفاه، وبيصوروا اللي بيحصل لهجو،
وبيلاقي في انه من معارفها، وبيلاقي في انها بتضحك وهي معاه وبيستغرب جدا. فسو وجيونغ بيكونوا سوا وبيرفض ياخد صورة ليهم علشان هما بيحموها مش بيتجسسوا عليها ومش حابة المعاملة اللي من سوون. بس جيونغ بتكون معجبة بيه. فهنا سانغو بيكلمها في ان بعد ما سابوا بعض لمدة 3 سنين فضل يدور عليها بس ما كانش لاقيها، وعرف يشوفها على الاخبار وكان مبسوط انه شافها، بس بيلاقي في انها مش كويسة ومستغرب في انه لسه عارف لغة الاشارة، وده علشان السبيل الوحيد عشان يتكلم معاها. وبيفاجئها في انه هيشتغل معاها في القناة وهيقدم برنامج بيتكلم على الجرائم والقضايا، وقرر ينضم ليه علشان عاوز يحلها، وبياخد رقمها علشان يبقى تواصل معاها. ومن الواضح انه كان بيحبها من زمان، وبتروح تودعه وبتمشي على طول. فانا سون بيكون مش مركز خالص في المؤتمر اللي بيقدمه كانغ، وبيرتاح لما بترجع البيت وبيلاقي في انه ما كانش مركز في حاجة خالص. فيجون مها كيم بتجيلها وبتبدأ في انها تهتم بيها من كل حاجة، وشايفة في ان جايبة لها ملابس داخلية ومش عارفة هي بتتعامل معاها كده ليه، علشان لازم تعرف تتقرب من سوون بما انه مهتم بابوها اللي في دار الرعاية. وبتجيب كل اللوم عليها علشان هي نقطة ضعفها وابوها اللي بتعمل ليه كل حاجة. وبتروح وهي حزينة بتحاول تلبس ده وناوية تعمل أي حاجة عشان تقرب سوون ليها زي ما ماما عايزة، وبتتكلم في إنها لما تخرج من حياة السجن اللي عايشة فيها ده فهي تعمل إيه وقتها. فساون بيكون بيفكر في كلام أمه اللي قالته إن يدرس خصمه بشكل كويس علشان يعرف يتصرف معاه إزاي. وبيروح بيلاقي في إنه بيرن عليه ومتردد يرد ولا لأ، بس بيرد في النهاية وبيكلمه وبيشوف إنه قرر ولا لأ، وبيكون بيكلمه في ميعاد ثابت عنده وهو مستنيه، وبتتكلم معاه في انه يرجع كل حاجه زي ما هي ولا يدفع عليه المال. بس هو بيكون مش فاهم ازاي يعرف كل المعلومات الخاصه من هيجو، ولا يكون شخص مقرب منه ويحاول يعرف كل حاجه. بس هي بتوقفه وبتهدده في انه يظهر حبيبته للكل، وهو بيكون عارف ده بس شايف انه مجنون ومش ناوي يتفاوض معاه خالص. وعشان كده بتقرر في انها تبعت له صوره وهي في الملابس دي، ومستغرب علشان هو زوجها فازاي مش عارف جسم مراته، وانه ناوي يستغل الصورة ويكتب عنها وهو لسه مش متأكد منها للدرجة دي عشان في علامة على رجلها ولا هو ما شافهاش قبل كده وما تقربش منها خالص. وبتلعب معاه الحرب النفسية، فبيسأله في انه متجوز ولا لا وانه اتقرب من ست قبل كده ولا لا. بس ساون بيتضايق عليه علشان الاستفزاز ده ناوي يتعاقب عليه بالاعتداء الجنسي اللي بيكون بيزود التهم عليه. وبتعرف ان لما كانش مصدقه فيشوفها بنفسه وبتقفل في وشه وبتتعصب وهي مش عارفه هي قالت ايه اساسا. فبيكون بارك عارف يتابع المنطقه اللي جه منها الفون ده وناويين يدوروا على كل الاشخاص ويشوفوا المجرمين اللي متهمين في ده، والكل بيلاحظ في انه متضايق الايام ده على الاخر وبيقرر يروح ويشوف كل حاجه بنفسه. وسط ما هي متضايقه من اللي عملته وبتقرر تقوم تصور نفسها شويه صور على اساس في ان الفون ده متهكر بقى وكده، وبتروح تسخر من كلامه وعايزه تشوف هو يوصل لايه في النهايه. وبالفعل بيوصل وهو متضايق على الاخر وهي نايمه وخايف عشان عارفه انه هيجي ومش عارفه حجم اللي هي عملته. ومن هنا بيوصل وبيروح لها البيت على طول وبيكون متردد يروح لها ولا لا، بس بيدخل وهي بتكون نايمه وهي طبعا خايفه علشان ده اول مره يدخل ليها وهي نايمه كده بما انهم بيناموا في اماكن مختلفه. وبيروح بيحاول يشيل الغطا اللي عليها بس هي بتكون رافضه لغايه ما بيتعصب وبيروح يقع فوقها وبيركزوا بعض هما الاتنين علشان اول مره يحصل بينهم حاجه، وهي بتبعد وشها عنه وهي خايفه كده. بس بيروح يعرفها في ان في وظيفه في المكتب الرئاسي ودي خاصه بالاشاره، فلو عايز تشتغل معاه تيجي وتكون جنبه. وبيمشي وهي بتستغرب، فبيروح يطلع وبيفتكر قبل 3 سنين وقت ما كانت بتجهز الطعام ونايمه على نفسها وبتكون بتهتم بيه ومش حابب انهم ياكلوا سوا كده. وبتروح تشرب كتير وبتمسك ايده وعاوزاه تقرب منها وبترقص معاه وده هو مش حابب ده، وبتحاول تعمل جو رومانسي بس بيبصلها وبتفكر في انها يبوسها، بس بيعرفها في انها بلاش ترغم نفسها على حاجه مش عايزاها زي ما مامها قالت ليها، وانه في الحقيقه هي ما كانتش جزء من خطته فبلاش تكون فيها بالعافيه. وبيمشي وهي بتفضل مصدومه، فهي بتفتكر وقت ما ركزوا ببعض ومش عارفه هو ازاي يدخل عليها كده ولا سالها في اي حاجه، وبتحاول تهدي نفسها شويه وتنام. فبيعدي اليوم بس بتكون معرفتش تنام وبتطلع بتلاقي ساون قاعد ومتابع الاخبار وبيعرفها في انه يمشي في نص اليوم وعاوز فطار منها، وهي بتستغرب وبيروح يهتم بيها وبيقرر هو اللي يجهز الطعام معاها وكل ده وهي مستغربه منه اصلا، بس بيكون بيجهز الطعام بنفسه وهي بتساعده. وبيعرفها في انه يغير الحرس بس بتعرفه في انها مشت مع زميل دراستها وخايف منه، بس بتعرفه انه كويس وبيروح يقرب عليها وبيجهز باقي الطعام وهي بتتاثر جدا وبيديها طعام وبيمشي عشان العمل. فيورا بتطلع بتلاقي ناس كتيره متجمعين وبيهيصوا لما شخص بيجي وبتيجي تقع جيسان غو بيلحقها وبيركزوا ببعض وبتتاثر.
وبتروح تعرف ان هو اللي هيظهر في البرنامج بتاعهم، وبتبدأ تتكلم معاه ومعترضة في إن المعجبين بيسببوا إزعاج، وبتقول كلام حلو عن الشخص المعجبة بيه، وبتديله فونها وبتمشي، وبيروح يسجله، وبيقرر يرن على جو بيركز فيها، فباركي بيسمعه الصوت بس بيكون مشفر، وبيقرر يشتغل عليها أكتر، وبيوريله في إن في شخص راكب معاه العربية أصلا. فجو بتروح لأبوها في دار الرعاية وبتتكلم معاه عادي، وبتاخده تمشي بيه وبتأكله، وبتهتم بيه وبتيجي تمشي بيوقفها، وبيكون مفكر في إنها أختها ومش عاوزة تمشي خالص، وبتتكلم معاه في إنه إزاي مقدرش يمنعها وعايزة تهتم بهجو عشان تكون كويسة، وبتعرف وقتها في إنه كان بيبعدها عشان تعمل طريقها الخاص، وبتبكي علشان هي مش عايشة حياتها هي، وبتبكي كتير. فبيكون مستني الفون منه وبيفتكر في إنه ممكن هي اللي فتحت للباب، وبيقرر يكلمه بس بيقفل عليه، وبيعرفه في إنه طالما عاوز يكلمه يبقى بعد 5 دقايق، ومش بيرد عليه وبيعصبها جدا، وبتروح تستنى وقت طويل عشان ترن عليه، وبتعمل ده بالفعل، فبيرد وبتتخيله قدامها وبيعصبها وعاوزة تنتقم منه، بس بتسمع صوت ضرب وده بيخوفها جدا، وبترن عليه بتلاقيه مقفول وبتخاف، فبتروح وبتدور عليه مش بتلاقيه خالص، وبتقلق عليه وبترن وبيكون مغلق، وبتقرر تستناه وقت طويل، وبتنام على نفسها كمان لغاية تاني يوم بيكون لسه موصلش برضه، فبتشوف أخبار إن في انفجار حصل، وبيعرضوا التسجيل بتاعها، وبتتصدم جدا، والاعلام بيتكلم عليها وبتكون مش فاهمه اللي عملته، وهنا هو بيجي وهو متبهدل على الاخر، وبيقرب عليها وبيمسكها، وبيعرف انه مش هيتحمل نسخه تانية منها، وعاوز يعرف الحقيقه ولازم تساعده، وعاوز يشوف علامه رجليها وبيصر على ده، وبيصدم هما الاتنين. فبنرجع قبل 3 سنين وقت ما اختها قررت انها تلغي الزفاف لأما هتفضح كل عيلته، وشايف انها تتجوز شخص تاني، وبيتفق معاها في انها اللي مش هتكون العروسة بس اختها هي اللي هتكون العروسة. والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.